Cet homme est Mohamed Mahmoud Khalifa. Il devient franc-tireur à l'âge de 13 ans à cause d'une scène qui l'a bouleversé. Un jour, il marchait dans le quartier d'El Afrangi à Ismaïlia lorsqu'il vit deux soldats anglais enlever une paysanne de son mari. Ils ont tabassé l'homme puis violé la femme. C'est depuis ce jour qu'il s'est engagé dans le camp des Fédaïnes. واضرب النهارده دمرنا عربيه النهارده ضربنا دبابه النهارده مش عارف عملنا ايه كل يوم كنا بنعمل حاجه فيهم وكانوا بيدوروا علينا اعلنوا عليا اللي جبنا حيه وميته ياخد 10000 جنيه على بنك بريكليز الانجليز فما قدروش يمسكوني ربنا نفذني وما قدروش يمسكوني وانا قلت اللي هيجي يمتي معايا سلاحي وبتاع حاجتي والانابل Le voyant grimper et sauter d'un arbre à un autre, les Anglais l'ont appelé Shazam, en référence au super-héros de bande dessinée de l'époque. كوموند دي جت لقب على القنال من أول حرب الاستنزاف على القنال. دخلت عمليات كتير وعبرت القنال جبت 13 من مثبت الموت لوحدي كده. يعني أنا ماليش إن أنا فداء مدني، ماليش ان انا اتدخل في القوات المسلحه، بس انا كنت مدخل ولابس ميرة على طول، واي عسكري مصري اي ضابط مصري اساعده اوديه الحته اللي هو عاوزها، المكان اللي هو عاوزه، عاوز يعمل عمليه ياخدني اعملها. يعني ما كنتش بحوش نفسي عن حاجه. معناها كانت ما فيش حياه، ما كانش فيها حياه، هي فيها حياه. كان فيها واحد بيهرب، واحد هربان، واحد مقاومه بيهرب بيخبي نفسه عشان يقتنص عدو ولا اي حاجه، يبقى مفيش حياه. كان في عدو موجود بالسلاح مدقق، باسلحه فكاكه، سموجانات ورشاشات وسنات وسموجانات وهونات وبتاع، وكل ده مع العدو واحنا ما معناش حاجه، احنا بنخطف سلاح منهم بنتعامل معاهم بيه. Il a participé à différentes batailles et guerres. Il y a celle en 52 contre les Anglais, 53 en Palestine, puis en 56, 67 et enfin 73. Pour lui, sa vie était pour sa patrie. يوم 6 أكتوبر و10 رمضان كنت أنا في العبور مع القوات المسلحة، وأول واحد مع العبور وأول واحد مع الضباط. حضرات الضباط كانوا كتير يحبوني وكانوا يعرفوني، بيحبوني عن ظهر قلب، مش بيحبوني عشان عارفين ان انا عن 13 فرقه عسكريه، مش معقوله نسيبه ده عنده كل حاجه. اعرف القنبله 36 مللي مثلا، روح اتدرب عليها شزام زمايلك دول والناس دول الملكيه، اروح اقول لهم القنبله 36 مللي دي صناعه انجليزيه، الحساس ده كده والمفكر ده هنا كده وده كم كده وده كم كده، ولما تشد الحلقه دي السوسته تضرب تحت ضربه البادئ تروح ضربه مولعه تروح مفجوره القنبله ازاي وادرب عليها. وكانش في حد مدربين قليل، ما فيش. قدرنا نعبر القناه ونجيب واحد ولا ندمر موقع، بندمر موقع ونيجي وربنا بيجيبنا وبيشتبكوا معانا. كانوا بيضربوا عليا انا نوبه وانا في القناه، انا غطست في القناه ما طلعش الا الناحيه دي. ربنا كرمني الحمد لله. كانوا ممكن ساعتها كنت اكل 100 طلقه، في ربنا كرمني. الطلقات بقت تضرب في الميه وانا تحت في الميه، بس ايه عايم بقى برجلي وبايديا بقوه. Il s'est marié à l'âge de 61 ans. Il avait peur de se marier plus tôt et manquait une occasion de servir son pays. Depuis un an, ce héros de guerre souffre de perte de mémoire. C'est son fils qui l'aide à se souvenir de ces épisodes. Mais la seule chose qu'il ne peut oublier, c'est l'amour pour cette terre. ثمار تعبنا هو ده، ثمار التعب اللي تعبناه هو ده. أبنائنا لما نشوف البلد كويسة وفيها تلفزيون فيها إذاعة وفيها استقرار ومستقرة وفيها شركات ومؤسسات وهيئات ومصانع بتشتغل، أنا اتبسطت، أبقى عملت حاجة كبيرة عند ربنا. Noha Ale pour Nile TV.